والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. जी दोबारा से जवाब. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. الله الله ما شاء الله. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله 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 الله. جواب الجواب والشمس काम नहीं करना. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. जवाब में पढ़ना चाह रहे हैं आप सर. जवाब सर. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من